بعد كلش. انت خايف؟ لا والله ما خايف. دمشي روح، قال يعجبك يعجبك، ما يعجبك اخذ جهالك وتوكل بالله. بابا هسه انا مو ترى مو جاي العب، جاي اشتغل. ملفات العالم رزق العالم. روح العب ويا جهال عمك، روح يلا، روح هناك العب جوا، روح يلا حبيبي، يلا لا تخبصنا، روح بابا يا حبيبي انت روح هيجي هناك جهال عمك ما تسمعهم؟ الله ربي اللي يقول عباله جاي العب انا. انت ما تعرف تلعب. شو اسوي لك يا معوده وما انت ما تعرفين؟ يلا يلا. ايش بيك انت ما تعرفين؟ يعني هيجي وهيج وهيج وهيج، يعني ما يراد لها شيء. لا انا اعرف العب، بس انت ما تعرف تطق بهاي الايد وبهاي الايد. والله خلينا نجرب من جديد. يلا يلا معوده لعبه عدل، ايش فيها؟ انا ما ابغاكم تلعب ويانا يا مان؟ تدلل حبيبي، اوقف هذا البايسكل، تعال خل اصعدك. غزل قوموا لعبه تو. يلا راح اطب جوا، دير بالكم لا تطلعون. مان يا مان عوف اللي لا غير وانا قاعده العبك. خلينا نلعب يا دم حبيبي، والله ما بي حيل وانت بسودا ومخبل. يلا روح روح، والله بطني هذا. هيا انت كمان العب يا ام، انني اقتل التخال. اسال انني العب يا دم. هو انت يا هو العب وياك غير انت مخبل. روح نطب جوا خلينا نلعب. انني العب يا دم، انا ابطل. ايدي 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 ايدي، انا وحسكم اقل البابا عليك. بابا بابا شوف سيف كتلني وانا قاعدة العب برا بالشارع. هذا سيف بن عمك احمد كتلج؟ اي. طاح الله حظه، هو هذا مخبل يا بابا. بس هسه انا شوف شلون راح اادب لك اياه. هو وينه برا طلع شرد؟ اي. تعال صادق. عمو تعال بابا. عمو تروح تجيب لي هذا السيف من جوا القاع، هيش تنبش لي اياه نبش، هيش تطلعه هيش تحفر القاع وتطلع لي اياه، تمام؟ شلون يقتل الجهال؟ يلا روح جيب لي اياه وتعال. طايح الحظ، خو ما ضربك يا بابا اذاك، خو ما ضرب ايمن، بس انت ضربك؟ اي هذا مخبل ما عليه عتب، لا ابوي يصيح بي ولا هو يغار ما ادري شني، ما ادري عليه من طلع. استغفر الله. هذا وين راح هذا الخبيث هذا؟ هسه انا وين القى الدنيا حارة الا تسوي الصبر، بس عمو قال لي طالعه من جوا القاع، خل اروح اشوفه يا رب. هسه وين هذا الخبيث وين القاه هسه؟ اي هذاك سيف، انت شو مسوي لك من عمله؟ اليوم عمو مصطفى الا يملصك ملص، امشي وياي امشي. اغسل ايدك. امشي. اكل اكل اكل. بس انا مجال. اكل. ما يسلطونك صمت، شنو دواك انت طب؟ ايه بابا شوف هاي شلون هاي اللعبة تجي من هنا. عمو مصطفى هذا جبت لك اياه. تعال لك، تعال اوقف هنا. شلون تضربهم؟ لك انت فد واحد خبيث ها ومو مؤدب. والله العظيم انا شايف لو بوقت انا كاظك قال لي هيك امصك ملص، فهمت لو لا؟ شلون انت تطقهم؟ ما انا العب. وشنو هو ما يخلونك تلعب؟ انت مال واحد يلعب وياك، لك انت لا واحد يلعب وياك، لا واحد ياخذك تطلع وياه، لا واحد يشتري لك، لك انت هاي فانيتك مشققه، ليش هذا هيك حالك؟ ليش؟ يعني ابوك ما جاي يشوفك انت؟ ها؟ ما جاي يشوفك؟ بس ولو انت ابوك يشتري لك من هنا تروح تعطيهن، لو تخربهن، لو تلعب بيهن، لو تدمرهن وتجي. بقى اسمعني كل الزين من هنا وغاد، اذا تجيسهم ها اموتك والله، لك ذولا بقدك، ذولا بقدك ها؟ لا ما يحكي ما يحكي، انخرس كلش بعد كلش، انت خايف؟ لا والله ما خايف، دمشي روح طب جوا يلا امشي، امشي. رايح الحظ ما مربى، لا ابوك يصيح بيك، لا امك تصيح بيك، لا واحد يصيح بيك، شنو هاي؟ عمو بعد ما نمشي؟ وا عمو صادق حبيبي، بس تشوفهم يلعب وياهم تجي تقول لي، لو انت الشحته اذا انا ما موجود، هذا ترى خبيث، فهمت؟ يلا روح، ولا انت هم لا تلعب وياه. بابا وانا همين اوصيكم لا تلعبون وياه، تمام؟ هذا لا تلعبون وياه ابد ابد، لا تلعبون وياه. بابا دخل طيني ياها خل العب. بابا هسه راح افوز على اخوك، ها؟ وهسه طلعه وانت تلعبين. اي بابا فوز. مصطفى دلل بابا. دقيقة. احمد انت ايش بيك ويا سيوفي؟ كل مرة ام حاتم صير عدو هاي. أحمد. انا قلت لك ألف مرة، قلت لك يعني الطفل شوية يعني حالته النفسية تعبانة. احمد حالته النفسية تعبانة، يعني بربك طايح للجهاد ديك، شنو السالفة؟ ما أحمد؟ ضاربهم، ما ضاربهم. شلون ما ضاربهم؟ وياهم بس يعني يعني شنو؟ شنو؟ ما اعرف شنو وضعك. يعني تكذب احمد، شنو السالفة؟ يا اخي يعني انت تصدق بذول الجهال؟ كان شلون ما اصدق بيهم الجهال؟ يعني هي جاية تقول لي بابا سيف ضربني وهذا ابنك، يعني شنو أنت كذي؟ ضاربه؟ لا بابا ما ضربه. هاك يا اخي شوف، وانا اقول لك يابا سيف ما يضرب، بس هو شوي يعني عصبي، ما يفتهم يا اخي، يعني كيفك وياه؟ احمد شنو ما يفتهم؟ غير راح يصير بطولي، انت تحكي صدق؟ با احمد، انا هاي الوضعية بعد ما تعجبني، فهمت لو لا؟ يعجبك يعجبك، ما يعجبك هذا الباب يوسع جمل. والله انت الظاهر ما تستحي. يعني هو شنو ما استحي؟ يعني على مود الجهال؟ انا ما جاي اطلعك احمد، بس انت وصلت لهالمواصل، جاي اقول لك ابنك جاي يعذب الجهال، يعجبك يعجبك، ما يعجبك اخذ جهالك وتوكل بالله، انا ما تعجبني هاي الوضعية. نص ساعة وطالع. الله محمد وعلي وياك، شنو هاي؟ يعني لا تصدق بيه، لا تصدق بالجهال، تصدق بهذا ابنك، هو انت شو جاي تقول حالته تعبانة، يعني هو يكذب. استغفر الله ربي، الف استغفر الله. بابا عوف الله ذن عوفوهن، والله العظيم انتم فد بزعتونا هاي. استغفر الله.